الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله عن عمار بن ياسر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الله وكل بقبري ملكا أعطاه أسماع الخلائق فلا يصلي علي أحد إلى يوم القيامة إلا أبلغني باسمه واسم أبي فلان ابن فلان قد صلى عليك صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أحبتي في الله، كثير من المؤمنين لا يتسوقون ولا يشترون، ومع أن السواك يتوفر بفلوس قليلة بروبية قليلة. في الباكستان يتوفر ب10 روبية، وهناك كم من الفوائد سنسمع إن شاء الله تعالى. وتوجهوا واستمعوا إلى ثواب السواك. عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم قال السواك مطهرة للفم مرضاة للرب. سبحان الله، السواك مرضاة للرب، السواك يرضي الله. رواه النسائي. عن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم قال تسوقوا فإن السواك مطهرة للفم مرضاة للرب. ما جاءني جبريل إلا وأوصاني بالسواك حتى لقد خشيت أن يفرض علي وعلى أمتي، ولولا أني أخاف أن أشق على أمتي لفرضته عليهم. هو حريص على المؤمنين. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كريم رحيم حريص على المؤمنين. ماذا قال؟ ولولا أني أخاف أن أشق على أمتي لفرضته عليهم. ونحن بعيدون عن السواك. وماذا قال بعده؟ وإني لأستاق حتى خشيت أن أحفي مقادم فمي. أحفي ما معناه؟ يعني أن أزيل أسنان الظاهرة من كثرة الإلحاح عليها بالسواك. الله أكبر. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم قال لقد أمرت بالسواك، الله أمره بالسواك، حتى خشيت أن يوحى إلي فيه شيء. رواه أحمد. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. رواه البخاري ومسلم. ورواه أحمد وابن خزيمة إلا أنهما قالا لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء. وعن علي رضي الله تعالى عنه أنه أمر بالسواك وقال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن العبد إذا تسوك ثم قام يصلي قام الملك خلفه فيستمع لقراءته فيدنو منه كلما قرأ آية أو كلمة نحوها حتى يضع فاه على فيه، فما يخرج من فيه شيء من القرآن إلا صار في جوف الملك. فطهروا أفواهكم للقرآن. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ركعتان بالسواك أفضل من 70 ركعة بغير سواك.
وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لأن أصلي ركعتين بسواك أحب إلي من أن أصلي 70 ركعة بغير سواك. السواك هو عمل يدخلنا الجنة لأنه مرضاة للرب. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم قال فضل الصلاة بالسواك على الصلاة بغير سواك 70 ضعفا، رواه أحمد. والآن إليكم ثواب من حافظ على الوضوء. وقبل ما أخبركم عن ثواب من حافظ على الوضوء نخبركم كيفية التسوق، كيف نمسكه السواك. هذه السواك نضع الأصابع الثلاثة فوقه، الخنصر يكون تحت السواك، والإبهام يكون إلى وجه السواك هكذا. نبدأ أولا فوق الأسنان الفوقية من هنا إلى آخره، وبعده من هنا إلى آخره، وبعده تحت من هنا إلى آخره، وبعده إلى اليسار من هنا إلى آخره، وبعدين نغسل السواك ونمضمض ونفعل مرة أخرى نفس الشيء. هذا هو كيفية السواك. ننوي إن شاء الله نشتري السواك من الأسواق ونتسوق إن شاء الله عند كل صلاة أو عند كل وضوء. تعالوا بنا نخبركم عن ثواب من حافظ على الوضوء. عن ثوبان رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم استقيموا ولن تحصوا واعلموا أن خير أعمالكم الصلاة ولن يحافظ على الوضوء إلا مؤمن، رواه ابن ماجه وابن حبان والحاكم. قوله ولن تحصوا ما معناه؟ أي لن تحصوا ما لكم عند الله من الأجر والثواب إن استقمتم. وقيل معناه لن تحصوا جميع أعمال البر. عن ربيعة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم قال استقيموا ونعم إن استقمتم وحافظوا على الوضوء فإن خير أعمالكم الصلاة وتحفظوا من الأرض فإنها أمكم وإنه ليس أحد عامل عليها خيرا أو شرا إلا وهي مخبرة به. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم عند كل صلاة بوضوء ومع كل وضوء بسواك، رواه أحمد. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم يقول من توضأ على طهر كتب له 10 حسنات. وعن عبد الله بن بريدة عن أبيه رضي الله تعالى عنه قال أصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فدعا بلالا فقال يا بلال بما سبقتني إلى الجنة؟ إني دخلت البارحة الجنة فسمعت خشخشتك أمامي. فقال بلال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أذنت قط إلا صليت ركعتين وما أصابني حدث قط إلا توضأت عندها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذا، رواه ابن خزيمة. أحبتي في الله، تعالوا بنا نسمع عن ثواب من قال هؤلاء الكلمات بعد الوضوء. عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال
ما منكم من أحد يتوضأ فيسبغ الوضوء ثم يقول أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. أخبرناكم أولا هذا من الأعمال التي تدخلك الجنة. تعالوا بنا ننوي أن نتوضأ عندما يبطل الوضوء لكي نحافظ على الطهارة على الوضوء. جئنا في هذه الدنيا لكي نرضي الله ورسوله عز وجل وصلى الله تعالى عليه وآله وسلم. لا نعرف متى نرتحل من هذه الدنيا، متى نترك هذه الحياة الدنيا. تعالوا بنا نبادر إلى الأعمال الصالحة منها الوضوء. عن عثمان رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من توضأ فغسل يديه ثم تمضمض ثلاثا واستنشق ثلاثا وغسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين ثلاثا ومسح رأسه ثم غسل رجليه ثم لم يتكلم حتى يقول أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله غفر له ما بين الوضوءين. سبحان الله. الوضوء يكفر عن السيئات، يمحو عنه السيئات. علينا أن نتوضأ إذا يبطل الوضوء. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ سورة الكهف كانت له نورا يوم القيامة من مقامه إلى مكة ومن قرأ العشر آيات من آخرها ثم خرج الدجال لم يضره أو لم يضره ومن توضأ فقال سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك كتب في رق ثم جعل في طابع فلم يكسر إلى يوم القيامة. رواه الطبراني. أحبتي في الله، سبحان الله، كم فرحنا بسماع ثواب هذه الأعمال. تعالوا بنا نسمعكم ثواب من صلى ركعتين بعد الوضوء، يعني تقال لها تحية الوضوء. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لبلال يا بلال حدثني بأرجى عمل عملته في الإسلام فإني سمعت دفن عليك بين يدي في الجنة. قال ما عملت عملا أرجى عندي من أني لم أتطهر طهورا في ساعة من ليل أو نهار إلا صليت بذلك الطهور ما كتب لي أن أصلي. رواه البخاري ومسلم. ننوي إن شاء الله بعد سماع هذا الحديث إن شاء الله عز وجل نؤدي تحية الوضوء كما فضيلة العلامة الداعية الكبير أبو بلال محمد إلياس العطار القادري حفظه الله تعالى كتب جائزة من جوائز المدينة. ما هي؟ إن شاء الله نخبركم. هل صليت سنة الوضوء وتحية المسجد مرة على الأقل؟ أحبتي في الله، هذا كيفية الإصلاح النفسي. لو نحاسب أعمالنا نتعود على محافظته. هذه جوائز المدينة لو ندعو في جيبنا إن شاء الله عز وجل يوميا نحاسب أعمالنا لكي نتعود على محافظة على الوضوء. نعم، كنا نتكلم عن ثواب من صلى ركعتين بعد الوضوء. إليكم حديث آخر.
عن عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ما من أحد يتوضأ فيحسن الوضوء ويصلي ركعتين يقبل بقلبه ووجهه عليهما إلا وجبت له الجنة. سبحان الله. فعلمنا أن تحية الوضوء سبب دخولنا الجنة. بعد الوضوء يحتاج فقط دقيقتين أو 3 دقائق نصلي ركعتين نؤدي فيها تحية الوضوء وننوي فيها تحية المسجد. إليكم حديث. وعن عثمان رضي الله تعالى عنه أنه توضأ ثم قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم توضأ نحو وضوئي هذا ثم قال من توضأ نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه البخاري ومسلم. وعن زيد بن خالد الجهني رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من توضأ فأحسن وضوءه ثم صلى ركعتين لا يسهو فيهما غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه أبو داود. وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول من توضأ فأحسن الوضوء ثم قام فصلى ركعتين أو 4 يحسن فيهن الركوع والسجود والخشوع ثم استغفر الله غفر له أي غفر الله له. رواه أحمد. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أحبتي في الله، توضأنا، أدينا تحية الوضوء وتحية المسجد. تعالوا بنا نسمع عن ثواب المؤذن. نتوجه إلى الأذان. ثواب المؤذن المبتغي بآذانه وجه الله تعالى، لا يبتغي بآذانه أجر من الناس أي المال. قال الله تعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. قالت عائشة رضي الله تعالى عنها أرى هذه الآية نزلت في المؤذنين. وعن عبد الرحمن بن أبي صعصع أن أبا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال له إني أراك تحب الغنم والبادية فإذا كنت في غنمك وباديتك فأذنت للصلاة فارفع صوتك بالنداء فإنه لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا إنس ولا شيء إلا شهد يوم القيامة. قال أبو سعيد رضي الله تعالى عنه سمعته من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. رواه البخاري وابن خزيمة إلا أنه قال فيه فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يسمع صوته شجر ولا مدر ولا حجر ولا جن ولا إنس إلا شهد له. هؤلاء الأشياء تكون شاهدين لك. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال المؤذن يغفر له مدى صوته ويشهد له كل رطب ويابس. رواه أبو داود. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يغفر للمؤذن منتهى آذانه ويستغفر له كل رطب ويابس. رواه أحمد. وعن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه أن نبي الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم قال إن الله وملائكته يصلون على الصف المقدم والمؤذن
يغفر له مدى صوته، وصدقه من سمعه من رطب ويابس، وله أجر من صلى معه، أي وله مثل أجر من صلى معه. رواه أحمد والنسائي. سمعنا قوله مدى صوته، ما معناه؟ يعني غايته، والمعنى أنه يستكمل مغفرة الله تعالى إذا استوفى وسعه في رفع الصوت فيبلغ الغاية من المغفرة بقدر ما يبلغ الغاية من الصوت. وقيل معناه لو كان من مقام المؤذن إلى حيث يبلغ صوته ذنوب وسيئات غفرها الله تعالى له. عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يد الرحمن فوق رأس المؤذن وإنه ليغفر له مدى صوته أين بلغ. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا. رواه البخاري. قوله لاستهموا ما معناه؟ يعني لاقترعوا، لأن كل من الناس إذا علم وتحقق ما في الأذان من عظيم الأجر وجزيل الثواب أحب أن يختص بالأذان، كلهم يكونون مؤذن، وغيره أيضا يحب ذلك، فوجبت القرعة لقطع المنازعة بينهم والاختلاف، ولكنهم لا يعلمون ما فيه من الثواب. عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لو يعلم الناس ما في التأذين لتضاربوا عليه بالسيوف. سبحان الله. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الإمام ضامن والمؤذن مؤتمن اللهم أرشد الأئمة. سبحان الله. يدعو رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم للمؤذن ماذا قال؟ اللهم أرشد الأئمة واغفر للمؤذنين. رواه أبو داود وابن خزيمة وابن حبان. وفي رواية لابن خزيمة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم المؤذن أمناء والأئمة ضمناء اللهم اغفر للمؤذنين وسدد الأئمة 3 مرات. سبحان الله. ولابن حبان من حديث عائشة رضي الله تعالى عنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول الإمام ضامن والمؤذن مؤتمن فأرشد الله الأئمة وعفى عن المؤذنين. سبحان الله. وعن معاوية رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول المؤذنون أطول الناس أعناقا يوم القيامة. رواه مسلم. قوله أطول الناس أعناقا قيل يعني أكثر الناس عملا، يقال لفلان عنق من الخير أي قطعه، وقيل هو من طول الأعناق حقيقة، لأن الناس يوم القيامة إذا كانوا في الكرب والازدحام منهم من يلجمه العرق أو عرق، ومنهم من يبلغ شحمة أذنيه، ومنهم من يعلو فوق رأسه. كان المؤذنون يومئذ أطول الناس رقابا وأرفعهم رؤوسا مشرئبين، وقيل غير ذلك. قلت يحتمل أن أعناقهم لا تزيد طولا، وإنما هو لعلو مكانهم، لأنهم يكونون يوم القيامة على كثيب من مسك والناس في أرض المحشر، فرؤوس الناس مستوية لاستواء موقفهم وطولهم، وهم يشرفون على الناس برؤوسهم وأعناقهم لعلو مكانهم وارتفاع ما تحت أرجلهم، وهذا ليس يبعد والله أعلم.
قد روى أبو داود والترمذي وحسنه من حديث عثمان بن أبي العاص رضي الله تعالى عنه قال إن من آخر ما عهد إلي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن اتخذ مؤذنا لا يأخذ على آذانه أجرا. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. أحبتي في الله، بادروا إلى الأعمال الصالحة، بادروا إلى الأعمال التي تدخلك الجنة. الوضوء، السواك، تحية الوضوء تحية المسجد، والآذان، هؤلاء من الأعمال التي تدخلك الجنة. ينبغي لنا أن نرتبط بالبيئة المتدينة لمركز الدعوة الإسلامية. نسافر مع قافلة المدينة للدعاة إلى الله تعالى لمركز الدعوة الإسلامية ل3 أيام، ل12 يوما، ل30 يوما، حسب الاستطاعة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وما علينا إلا البلاغ المبين.